هلو حبايب، شلونكم؟ اليوم عندي أطيب تشريب اللحم وصدق طيب، إن شاء الله انتو تحبوها. هنا عندي مكونات: 3 حبات بوتيتي سويتها قطعات كبير مشان شكلها بالتشريب ما يخرب، كركم وكاري، بهارات مصلى، راس بصل، لحم خروف ولية، فلفل أسود وقرنفل، وأني نسيت أخلي ليمو بصرة، نعناع وعدس. يلا حبايب تعالوا نبلش. حبايب أول شي خليت لية، بصل، قرنفل وفلفل أسود، مصالة، كاري وكركم، لحم. حبايب حمست لحم ويا بهارات وبصل. وهنا عندي 3 حبات ليمو بصرة، ملح، ماي دافي مشان اللحم يستوي، وخليته تقريبا ساعة اللحم مستوية. هسه نجي خليت نعناع، بوتيتة، وأخليها نص ساعة. وهسه نجي وأخير شي أخلي عدس. تشريب اللحم جاهز، طعم وريحة تخبل، كلش طيب. إن شاء الله عجبكم فيديو حبايب، أنا أقول لكم جربوها كلش طيب. إذا عجبكم اشتركوا بالقناة، سووا لي لايك وفعلوا جرس، هاي الشي تساعد القناة. شكرا لمتابعتكم، إن شاء الله أشوفكم.